اسمع، هذا اللي لقيت ساندويتش واحد جاي عبره. برا كول كول يا خويا. صباح النور. سعيد، صباح الفل. نهارك زين يا خويا. حالك كاين؟ ça va؟ ça va، لاباس. شعنا جو واحد جاع. عندنا ساندويتشات، عندنا كويكا وعندنا عظمه. ساندويتشات كاو تخدمها؟ 2000، نخدم كان ساندويتشات. كان ساندويتشات وكله على 2000؟ الكل على 2000. على 2000، ب 2000 تاكل معناتها. 2000 تاكل. وهكا اشتر باجيت. وما عندكش 2000 تاكل زاد. والله عندكش 2000 تاكل زاد. خويا ربي يعينك. يعيشك يعيشك، ربي يبارك لك. عمل عامل لنا ساندويتش خويا. الله يبارك. شنو فيه؟ هكا سلطة مشويه. سلطة مسموطه وبصل ومعدنوس، عندنا زيتون. وكويكا ولا عظمه. كويكا ولا عظمه. شنو ب 2000 خبزه كاملة معناتها؟ كيما تشوف هذاك. سمحه سمحه. 2000 الاسواق. ونص، فهمت؟ هذا 2000 ونص الكبير، و2000 فرنك خبزه كامله، 2500 خبزه كامله. بصراحة انا شهاني، انا باش نبدا ندمق خويا. هو من الريحة بنينه راهي. آه. تعمل ساندويتش كبير ولا صغير؟ كبير كبير كبير. الله يبارك، انا نرى لك كيف السمح. يا سيدي يرحم والديك، يعطيك الصحة. الله يبارك خويا. حار شوية. حالك حلو شويه. صحيح. تو قداش عندك هوني؟ والله لهنا في السوق عندي قريب ل4 سنين هكاك. ما شاء الله. ثم ل4 سنين لهنا في السوق. يعطيك الصحة، و ça va الخدمة في السوق؟ الحمد لله الحمد لله. باهي، هذا السوق الحمد لله. نهار في الجمعة في سير لا نهار يومين في الجمعة لا نخدم، انا نخدم في المطار، مطار صفاقس، فهمت؟ ونهار لحد لهنا. عاد الخدمة هذه نهار في الجمعة نهار كاو. في الجمعة، كان نهار لحد نجي لهنا، كل واحد يعاون روحه هذا، فهمت؟ مع الشهرية ومع الواحد. والله يعطيك الصحة اخويا. القروضات والواحد والدنيا ما خلتش فينا، كان الواحد يجي يعاون. غرام ولا عندك مع الماكلة من الاول؟ لا لا، من الاول. كان نحبك يشلوش. سالوا سكر الدنيا. شوف الكويكا سخونة، شوف شوف، خليه خليه يصورها. معناتها يخدم في مطار صفاقس ويجي نهار لحد لهنا. لحد هكا نجيو لهنا نستقاطوا يا خويا. يعطيك الصحة. نهار لحد نجيو. نهاركم سعيد. سعيد، صباح الفل، نهارك طيب، شحالك يا خويا؟ كعبتين كويكا راهو مش كعبة، شو تبارك الله مان. اوه خميس على خويا. اي ورينا ورينا، خلينا نشوفوا الدنيا. من غير زيتون. صحيح، هكا مريقل. شوية ملح. شوية كمون. شوية كمون. شوية زيت كراه. انا خويا توا الى مش خلينا هذا واحد هنا. يرحم والديك خويا، بسم الله. اي ذوق اعطينا رايك. اسمع بصراحة يا اشرف ها؟ باهي باهي، خايب خايب. لطيف يا ودي. والله نسكن في اللقاح. والله اي نعم، والله بنين مش normal. السلطة، عرفت السلطة مش محرحره شوية مع الهريسه، وهريسه هريسه مش كلا هريسه اللي مخلطه بالماء ولا هريسه كيما هي. هريسه، وبالنسبة للسلطة المشويه والله ديالي، نخدم فيها في الدار. السلطة مشوية ديري نتاع دار معناتها. تاع الدار، مانيش. السلطة هذه كيف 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 كيف، كل كلها شيء في ديري. الدار، كل شيء ديري، كل شيء. معناتها كانك عملت كسكروت في الدار، بنا على بنا خويا. كل شيء تخدم في الدار. هاي بالشفا ليك يا خويا.